هل لاحظت أن طفلك سعلي شديدة أو صعوبة في التنفس؟ فيروس RSV هو فيروس بيصيب الجهاز التنفسي للكبار والصغار. أعراضه ممكن تكون رشح، حرارة، كحة، وسيلان في الأنف، وممكن تتطور لالتهاب في الشعيبات الهوائية عند الأطفال والرضع، وتعمل لهم صعوبة في التنفس، قلة رضاعة. بعضهم ممكن ينزل الأكسجين عنده ويحتاج لدخول المستشفى. لحتى نخفف من انتشار العدوى لازم نحافظ على التهوية الجيدة والدورية للغرف في المنازل والحضانات، غسل الإيدين قبل وبعد التعامل مع الأطفال خاصة بالحضانات. ما نتردد نعتذر من استقبال الضيوف في منزلنا، خاصة لو كان عندهم علامات للرشح. إذا لاحظت أي من هاي الأعراض عند طفلك ما تتردد إنك تستشير طبيب الأطفال.